أسعد الله أوقاتكم بكل خير ومرحبا بكم في لقاء متجدد مع عالم من المساجد. هذا المسجد الذي يقع في سنغافورة هو مسجد مثير للجدل من وجهة نظري المعمارية. هذا الجدل مرتبط بمفهوم العمارة الإسلامية، ودعوني أتوقف هنا عند مفهوم العمارة الإسلامية قبل أن أدخل بالتفصيل وأناقش تفاصيل عمارة هذا المركز الجميل المختلف حقيقة في تفاصيله، الذي يثير قضايا بصرية وحتى فراغية وجيومترية مستقبلية في عمارة المسجد. مفهوم العمارة الإسلامية حقيقة حوله جدل كبير، ومن وجهة نظري أن هناك ما يسمى بالعمارة الإسلامية المجردة من الشكل. يمكن اعتبار العمارة الإسلامية هي مجموع المبادئ والأفكار التي تساهم في تخليق الشكل وليس الشكل نفسه، وبالتالي يمكن اعتبار أي شكل مستقبلي ضمن العمارة الإسلامية طالما أنه يستجيب لهذه المبادئ. وهذه الحقيقة مسألة جدلية، ربما لا يتفق الكثير حول هذه المسألة، لكن في حقيقة الأمر في اعتقادي أنه هذا مخرج مهم جدا للتخلي عن استنساخ التاريخ التقيد أو العيش في الماضي الذي يظهر في كثير من عمارة المسلمين في الوقت الراهن، أو يحبس كثير من الإبداعات المعمارية لدى المعماريين العرب والمسلمين بشكل عام. في اعتقادي البحث عن النواة الإبداعية، في اعتقادي أن مجموع المبادئ والقيم والأفكار المشكلة أو التي تساهم في تخليق الشكل هي التي تشكل أو تصنع النواة الإبداعية في الحضارة الإسلامية. وأي شكل ينتج عن هذه المبادئ يمكن اعتباره جزء من هذه العمارة طالما أن لم يخالف أو أنه استجاب لهذه المبادئ، استجاب كذلك للتقنيات والمناخات والجغرافيات والطبوغرافيات المختلفة على مستوى العالم. إذا اتفقنا على هذه الفكرة، وهذه فكرة طبعا تستحق حلقات وحلقات من الجدل المعماري وضرب كثير من الأمثلة، أريد أن أتحدث عن هذا المركز المهم في سنغافورة الذي صممه مكتب اسمه فورم أركيتكت. وهذا المكتب في حقيقة الأمر ربما لا يعرفه الكثير، لكنه أنتج في هذا المبنى مركزا ثقافيا إسلاميا يتميز حقيقة ب حضوره الحداثي الواضح جدا، رغم وجود التشكيلات الخارجية الزخرفية التي تذكرنا بعناصر تاريخية في العمارة الإسلامية. وإن كان هذا الموضوع في حد ذاته ليس بيت القصيد، لكن تبدو المئذنة واضحة جدا في مقدمة مدخل المركز الذي تبدو كتلته على شكل مظلة بارزة أقرب ما تكون لتكوينات قام بها ريم كولاس في مكتبة سياتل في زمن سابق، ربما في نهاية القرن الماضي، وإن كانت لا تقلد مكتبة سياتل لكن هي تستعير من هذه التكوينات الغير منتظمة المتصادمة حقيقة، لأن هذا المركز حقيقة يحمل مجموعة من الأشكال ربما تكون المتصادمة الغير المتناغمة، لكن في نهاية الأمر يظهر المركز بشكل مريح غير منفر. يبدو جدار القبلة من الخارج مصمت، ونتوء المحراب بشكل ضخم واضح بشكل مثير، يحدث نوع من التباين في السطح الأبيض المصمت لجدار القبلة. وجدار القبلة مصمت لأن قاعة الصلاة من الداخل حقيقة، خصوصا الجزء المرتبط بالرجال، مفتوح على جميع الطوابق، فهي عبارة عن بئر من نور
يعني وهذا النور الذي يتسلل من الطابق الرابع تقريبا إلى قاعة الصلاة في الطابق الأرضي يعني شيء مهم جدا. قاعة الصلاة بشكل عام، يعني إذا أردنا أن نحلل المركز من الناحية الوظيفية، تظهر قاعة الصلاة التي تتسع ل 730 مصلي ومقسمة إلى طابق أرضي ودور المسروق ميزانين للنساء، منفتحة بشكل كامل على مدخل المركز، ترحب يعني المصلين والمستخدمين لهذا المكان. يتقدمها يعني فضاء منخفض الارتفاع تحمله أقواس متقاطعة تحمل الدور المسروق للنساء، لكنه فجأة ينفتح على قاعة متعددة منفتحة على طوابق 4 تشكل كما ذكرت بئر من نور. النور يتسلل من الطابق الرابع إلى قاعة الصلاة في الطابق الأرضي، وجدار مرتفع مصمت بشكل كامل يبدو من الخارج كما ذكرت كذلك بوضوح كجدار يعني مصمت يثير الغموض ويدفع إلى الفضول ومحاولة التعرف. التكوين الفراغي يصنع التكوين الجيومتري الهندسي للمبنى. كما ذكرت هناك أشكال متضاربة متصادمة داخل هذا المركز. الكتلة المنحرفة هي عبارة عن قاعة متعددة الأغراض على مستوى طابق الميزانين أو دور المسروق للنساء، تعلوها يعني مدرسة دينية مكونة من 16 أو 16 يعني فصلا دراسيا، تصنع في حد ذاتها كتلة يعني بلغة مختلفة وبتفاصيل مختلفة عن قاعة الصلاة التي تشكل الكتلة الرئيسية في المبنى، بينما يعني يوجد في طابق القبو والخدمات الرئيسية. أعود مرة أخرى لهذا المركز الذي يخدم يعني الجالية الإسلامية أو المجتمع الإسلامي، لأن سنغافورة حقيقة موزعة إلى مجموعة من المجتمعات، المجتمع الصيني البوذي والمجتمع الإسلامي، وهناك مجتمع مسيحي، والمجتمع الإسلامي متعدد الأعراق. هناك المجتمع الإسلامي الملاوي والهندي وحتى العربي، يوجد هناك تعددية عرقية، لكن يجمع بينهما يعني هذا المركز المتعدد الأشكال لكنه ذو وظيفة واحدة. وفي اعتقادي هذه النوع من الرمزية من وجهة نظري، هذه التعددية البصرية التشكيلية الذي يظهر عليها المركز هي تعبير عن اختلاف الأعراق، اختلاف المذاقات، اختلاف المرجعيات الثقافية الجمالية حتى، لكن ما يوحد بين هذه الأعراق وبين هذه الجماعات هو الإسلام، هي قاعة الصلاة، هي الرابط الذي يجمع الجميع ويوحدهم جميعا. في اعتقادي أن الفكرة التي يعني قدمها الفورم آركيتكتس في هذا المركز تعبر بوضوح عن الإمكانيات الواسعة المفتوحة التي يمكن أن نخوض فيها في عملية العودة للنواة الإبداعية لجوهر العمارة الإسلامية التجريدي وليس المادي. ودائما يعني الجوهر التجريدي يخلق أشكال لا نهائية. إذا ما أردنا أن ننفتح على المستقبل، إذا ما أردنا أن نصنع عمارة إسلامية مستقبلية متجددة لا تقف عند تاريخ محدد، يجب أن نعود لهذه النواة الإبداعية. يثير هذا المركز الأسئلة حول النواة الإبداعية. قد لا تكون العودة للنواة الإبداعية واضحة بما فيه الكفاية هنا في هذا المثال، لكن دون شك أعتقد أن أحد الحلول المهمة التي يمكن أن نقف عندها في هذا المركز هي يجب علينا أن نبحث عن المنبع، المصدر، حتى نستطيع أن نصنع المستقبل، لا أن نقف عند ما أنتجه هذا المصدر في فترات تاريخية محددة. أشكركم، ونلتقي مرة أخرى بإذن الله تعالى في مسجد آخر في مكان آخر في العالم.